السلام عليكم. إذا هنا غادي نشوفوا المراحل ديال التسجيل، يعني في الكونكور ديال الريكروتمون دي زانفيرميي اي تكنيسيان دو سونتي. Voilà, donc le premier formulaire. Donc tout d'abord, on doit remplir ici la civilité, mademoiselle, monsieur. Voilà, donc ici, numéro de la carte nationale. Voilà, donc un numéro de la carte nationale. Là, votre nom français. Et bien sûr, votre prénom français. Voilà, ici, votre nom en arabe, bien sûr. Pour écrire en arabe, vous pouvez cliquer ici, bien sûr, sur le clavier pour écrire en arabe. La même chose ici, voilà. Donc, on doit taper le prénom en arabe, la même chose, voilà. La date de naissance, lieu de naissance, ici, voilà. Ici, vous devez entrer, bien sûr, votre adresse. Et ici, bien sûr, la ville, numéro de téléphone, voilà. Et numéro de contact. Donc il a quel le numéro de contact ديال الواتساب هو نفس النيميرو التليفون. دونك انا غادي ندير نفس النيميرو التليفون كوبي كولي يكون لو ميم نيميرو التليفون. الا كان الواتساب يعني نديرو في un autre numéro, donc هنا vous devez mentionner le numéro de téléphone اللي فيه الواتساب. Voilà, donc c'est indispensable pour l'épreuve ديال l'oral à distance. Ici, bien sûr, vous devez entrer bien sûr votre adresse email. حتى هو bien sûr اللي تبقى indispensable pour l'épreuve de l'oral. يعني خاص يكون جيميل ديالك. il faut faire attention اللي يكون فيه شي ايرور ولا شي حاجة. دونك تكتب يعني جيميل ديالك كوريكت. هو النيميرو التليفون اي النيميرو ديال الواتساب يحاولوا يكونوا كوريكت. هنا بالنسبة للناس اللي عندهم يعني اللي هما فايتين في العسكر ancien militaire, bien sûr. إلا كان ancien militaire يدير وي، سينون غادي يدير نو. هانديكاب، دونك الناس اللي عندهم إعاقة وي ولا نو. فوالا دونك هنا يعني ديال الأمة بيبي دو ناسيون وي ولا نو. فونكسيونير وي ولا نو. فوالا دونك إلا كانوا بيان سور حتى شي حاجة من هادو دونك غادي نديرو نو. ولا كانت شي وحدة فيهم بيان سور خاص ضروري تكون الوثيقة اللي كتثبت بيان سور أي حاجة درنا فيها وي هنا خاصنا وثيقة اللي كتثبت. خاصنا نصيفطوها حتى هي مع لي بياس. ابخي بيان سور هنا لا ريجيون ديال لافيكتاسيون، يعني فين بغيتي تافيكتا ان شاء الله الا جا الله تيسير ابري يعني يدوز كونكور. هنا المنطقة كتختار بيان سور فين بغيتي تعين، ولكن كما كتشوف هنا بان سي بروفيزوار. يعني ابخي ان شاء الله عاد باش غادي تكون لافيكتاسيون اللي هي غيال. دونك هذه غادي تكون افيكتاسيون يعني غير تومبورير. اوكي. ابخي بيان سور تتمونسيوني الدبلوم ديالك اسكي لي بيبليك ولا étranger ولا autre. إلا كان بيان سور يعني قطاع خاص دونك غادي ديرو autre. سبيسياليتي بيان سور سبيسياليتي ديالك يعني على حساب المناصب اللي كاينين في الكونكور. دونك هنا مثلا غنديرو ساج فام. دات دوبتونسيون ديال الدبلوم، امتى خديتي الدبلوم. من بعد بيان سور كدير سويفون. Alors, il faut que tu suivant, donc كما كتلاحظ هنا تعطيك هنا لو دوسيي ديال الكونديداتور. دونك لو دوسيي ديال الكونديداتور عندنا اللي كتشوف هنا اللي عندنا تيطلبوا خاص ضروري الدبلوم نكونوا ديجا سكانيناه يعني فورما بي دي اف. لا كارت ناسيونال حتى هو نكونوا سكانيناه لي دو فاس ديالو بيان سور حتى هو فورما بي دي اف. نديرو يعني سكانيو في لي دو فاس. فوتو ريسونت يعني صورة تكون جديدة دونك حتى هي كتسكانيها. و سي في، فوالا سي في ديالك يكون ديطايي حتى هو كتسكانيه. دونك هاد لي بياس ضروري كنكونوا سكانيناهم قبل ما نبداو نديرو هاد العملية لأن خصهم يكونوا ديجا موجودين عندنا. فوالا دونك هنا بالنسبة اللي هما اكس فونكسيونير دونك كيطلبوا ليهم ضروري تكون لا ديسيزيون ديال la radiation. Pour les personnes handicapées, une attestation handicap, bien sûr, c'est qu'on déjà scanné. Pour les candidats titulaires d'un diplôme et de l'étranger, donc on a d'abord l'équivalence des diplômes. Voilà. Euh, la même chose là, pour les pupilles de la nation. Attestation justifie leur statut. Ok. Donc après, donc là, il y a une suivant. Donc, il faut كنديرو suivant. Donc هنا كما كتلاحظوا في هاد ليطاب نيميرو 2 اللي هي نورمالمون ليطاب الأخيرة. دونك لا فوتو هنا مسائل هي مهمة. يعني لا فوتو doit être en ce qui suit. فون يكون نوتر يعني ما يكونش لو فون ديال الصورة
يكون فيه مثلا شي زواق ولا شي حاجة في لارير بلون، يعني لو فون ديال الصورة يكون يا اما ابيض، يعني شي حاجة اللي تكون وراك بيضا، صورة يعني بحال ديال لاكارت ناسيونال. فوالا لو روغار يكون فيكس، وهنا يكون ان بون كادراج، يعني من الاحسن تكون الصورة يعني تقريبا بحال الشكل ديال الصورة اللي كندفعو يعني في الوثائق ديال لاكارت ناسيونال. لي فوتو نون اكسبتي، يعني اللي تصاور اللي ما غاديش يتقبلوا. celle avec un fond différent d'un fond neutre، يعني إلا كانت الصورة فيها ان فون يكون مختلف على الفون نوتر ما غاديش تقبل. والصورة اللي هي مال اكسبوزي، يعني ما كاينش فيها ان روغار اللي هو فيكس، اوكي، وان بون كادراج. يعني المسألة ديال الاختيار ديال الصورة هي مسألة ضرورية ومهمة. بالنسبة للسي في خص يكون في الفورما يعني بي دي اف، اوكي. هنا فوالا تيعطيك بيان سور bienvenue messieurs, voilà, par exemple ici احنا خدينا un exemple بدر. La première étape c'est terminé avec fixé. Vous pouvez désormais télécharger les pièces nécessaires. Vous pouvez les télécharger tout à la fois. Seules les extensions .pdf, .gpg et .png sont autorisées. بمعنى الصورة الصور اللي غادي يمكن تخدم بهم خص يكونوا وحدة في هاد لي زيكستونسيون، يعني يا اما يكونوا فورما بي دي اف ولا فورما جي بي جي ولا بي ان جي. هاد الفورما جي بي جي و بي ان جي هذا بالنسبة لي فوتو، يعني تصاور لي فوتو تكون عندهم فورما جي بي جي اولا بي ان جي، او لا ناخدو الفورما بي دي اف. يعني ابار من هاد التروا زيكستونسيون ما غاديش يتقبل الفيشي. من بعد تنديرو سيليكت فوالا لي فيشي، فوالا دونك سيليكسيوني لي فيشي. دونك سيليكسيوني لي فيشي، كتمشي بيان سور غادي يعطيك يعني فين كاينين لي فيشي ديالك. دونك غادي تاخد بيان سور يعني فيشي مثلا عندنا هنا غادي ناخدو فيشي اللي هو فوتو اللي هو ليكستونسيون بوان جي بي جي، نفترضو مثلا هذا هو ديال لاكارت ناسيونال الفاصل الاول مثلا، نديرو اوفرير اوكي. سيليكسيوني لي فيشي، فوالا مثلا، وغادي نديرو مثلا نوتر فيشي بي دي اف هو ici. غادي نحاول مثلا يكون عندي يعني ديبلوم، ناخد ان ديبلوم يكون بي دي اف مثلا كوبي، وغادي ندير غادي نحاول نحطو هنا يعني فوالا. دونك انا كندير هنا ان اكزامبل، فوالا دونك عندنا دوك بروتين فوالا. دونك جو سيبوز بان الفيشي بي دي اف مثلا هذا ديال كوبيي كولي. دونك غادي نختار مثلا هذا سي لو سي في باغ اكزومبل، هذا مثلا ندير سميتو ديبلوم، فوالا تا هو بي دي اف. وغادي نفترض عندي هنا لاكارت ناسيونال، فوالا. دونك غادي نسميه مثلا هنا سي اي ان فاس ان، فوالا. وهذا هو الفاس دو، فاس دو. وهنا مثلا غادي ندير سي اي ان فوالا فاس ان، فوالا. دونك هادشي اللي مطلوب. دونك غناخد مثلا سي اي ان فاس ان، سي اي ان فاس دو، سي في ديبلوم فوتو. دونك انا غنفترض هادي مثلا هي لا فوتو بار اكزومبل، غادي نفترض هادي غنسميها دونك هادي سي نسميها فوتو. دونك تقريبا بحال هكا غادي يكونوا الشكل ديال لي بياس. انا خديت هنا كوم اكزومبل. on va voir. دونك بالنسبه للتيليشارجمون ديال هاد لي فيشي، دونك غادي نرجع بيان سور
يعني الدوكيمون formulaire ديالي remplir. Alors select fichier, donc sélectionner les fichiers. Voilà, donc ici, donc je vais choisir les fichiers à télécharger. Voilà, CIN phase 1, contrôle, on appuie la contrôle, sélectionner Tani, CV, diplôme et la photo. On dit ouvrir. Voilà, هو عطاني هنا 5 fichiers. صافي. من بعد تقول ليه تيليشارجي هاد لي دوكيمون. الوغ اون فوا غادي دير تيليشارجي الدوكيمون هو غادي ياخدهم كاملين. من ياخدهم كاملين فوالا خاصك ديك الساعة دير تيرميني. فوالا هادشي لي كاين. يعني يبان ليا انا ماشي ضروري هنا يكون يعني لي دوني كاملين في ان سول فيشي. الوغ دوك انا بالنسبة ليا بويسك سيت ان اكزومبل دوك مغاديش ندير تيليشارجي لي دوكيمون لان غادي يمشيو عندهم. انا خديت هنا كوم اكزومبل. فوالا تنظن هادشي لي كاين بالنسبة للانregistrement. Merci pour votre attention et à la prochaine, Inch'Allah.